Oui، سلام، انا مرة اخرى. Voilà، بربي تفرجوا يا توانسه، تفرجوا، راهو شيء مش ينقط، مش راهو واحد يحط لهم فيديو كل ساعة ولا كل يوم. بجا ربي تفرجوا. توا الناس تستنى في الماء وقتاش يرجع، والناس تستنى في الضوء وقتاش يرجع، والسبيطارات في مهدية وين، وباش الناس باش تموت وكل شيء. والتلفزة الوطنية، السقاط اللي ما عندهمش شوية وطنية، اللي ما عندهمش شوية كرامة، اللي ما عندهمش شوية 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 دم تونسي، في عوض يعطيك أخبار جديدة شنو صار اليوم ورجعش الماء في المناطق الساحلية وفي المناطق الصحراوية والجنوبية والسخط على مخهم، تفرج، حطيت لك programme نتاع الإعادة نتاع البارح. أنا je me demande كيما برشا توانسة اخرين، و chaque fois نحط الفيديو الناس الكلها معايا، ils sont d'accord avec moi. انا je me demande وينهم المسؤولين؟ الله لا تبارك لكم، الله لا تقيم لكم قايمه، الله لا ترحم لكم عرق، الله لا ترحم لكم والدين. Voilà، تلزوا فينا باش نسبوا فيكم. ولاد صغار باش يموتوا، des bébés باش يموتوا، ناس موتى ما عرفوش كيفاش باش يغسلوهم، يراكم وراهم مغسولين ومكفنين. ها ناس ما لقاتش لقمه، شوية ماء ولا شوية ضوء، وانتم في عوض تطمنوا الشعب نتاعكم وتمشيوا حتى بموتور فيسبا ولا بتاكسي تلوجوا في السوناد وفي الستاغ، ما رجعش، رجعتش حاجه، وانتم حاطين إعادة إعادة إعادة. الله لا تبارك لكم، لا تقيم لكم قايمة يا ولاد الحرام. لا خذيتونا بخاطرنا، لا خذيتو بال demande نتاعنا، لا نحيتونا كاللوجو، لا نحيتونا ال bande نتاع الاخبار، لا شفتونا les demandes نتاعنا. عام ونص توا لا عملتوا حتى شيء، من الاسوء الاسوء. الله لا تبارك لكم يا ولاد الحرام، يا كمشه خماج، يا اللي ما تحشموش، تفوه عليكم وعلى حدكم وعلى سطوستلكم، يا اللي ما عندكم حتى شوية ريشه وطنيه. البلاد داخله بعضها، نحط لكم في الفيديو ونلقاو لكم في الحلول باش تعبيو ال programme نتاعكم. سخط على مخكم، بلاصات فرنسا باش تطيح، les trottoirs ما فماش، دار ابن خلدون باش تطيح، المسرح باش يطيح، السخط على والديكم باش يطيح. حتى je suis désolé mais تلزوا فينا. واحد يتفرج، مازال كي حليت التلفزة نسخايب شنيا الماء رجع ولا الضوء رجع ولا سخط على مخكم رجع، نلقاه اعاده، الكل الاخبار négatives. قال لك ça va durer، ça va durer encore، ça va durer. في عوض تطمنوا الشعب نتاعكم تزيدوا تحطموا لهم في ال moral نتاعكم. الله لا تبارك لكم يا ولاد الحرام، يا اللي ما تحشموش، يا كمشه خماجه، تفوه عليكم وعلى وصلت لكم في الاذاعة وعلى المدير نتاعكم اللي نبعثوا له في الفيديو، والناس الكلها d'accord avec moi و avec nous و avec كل شيء، وانتم الناس كل تبزنس ما كمش هنا. الله لا تبارك لكم، نخلصوا فيكم باش نراو البرنامج اعاده وبايت بايت بايت بايت. تفرج هكا الاعاده، تفرج قداش من الطول نتاعها، وزاد فرحين بها اعاده. الله لا تبارك لكم، عملتوا كل وحلتوا غاديك كمشه خماجي اللي ما تحشموش، تفوها عليكم de 11 millions tunisiens encore une fois. وباش نرشقوا لكم الفيديو tout de suite، يلي ما تحشموش، يلي شوية وطنية ما عندكمش. التلفزة هلكوها، ولات تجارة الدين. Trois fois يحطوا لك جماعة القره، او مرة جماعة القره، ومرة يحكي لك على علماء نتاع الجامعة وعلماء. سخط على مخكم، على شكون تتمنيك؟ ولا لا تبارك لكم يا ولاد الحرام. الجاهل ماكل برشا توانسة ما يعرفوش quelque تونسي على تونسي، ما يعرفش حتى قلبه de quel côté، على اليمين ولا على اليسار، وانتم تحطوا في القران pour remplir le programme تاعكم. يا خونه اللي ما تحشموش، مسلسل وحلتوا فيه، ما تنجموا تعملوا حد شيء، يا معاقين. تستناو توا في ال période نتاع رمضان وباش ainsi de suite، باش تولي يد ويد خوه، اعاده اعاده اعاده. الله لا تبارك لكم يا كمشه خماج. قلنا لكم قداش من مرة عملنا برنامج على الوسخ، على الخمج، على الخمج، على الخمج. تونس مشات بالخمج. يا اخي عملتوا programme dernièrement البارح كيف خرج اسمه الجبالي، زعما زعما راكم عاملين قايمين بواجبكم. عنا عام واحنا نعديو لكم في ال poubelle ونعديو لكم في الوسخ. يا ولادي برا نمشيو نصوروا، يا ولادي هاو نلقاو لكم في حل pour trouver معناها pour remplir ال programme تاعكم. لا، انتم معاقين، تفوه عليكم وعلى حدكم يا اللي ما تحشمونش. الله لا ترحم لكم عرق. واحد يحل التلفزة باش يشوف الاخبار، ثم ناس موتى ما لقاوش باش يغسلوهم، وتوما في الاعاده في الاعاده في الاعاده راكم مغسلين وراهم الصوت مركب. Encore une fois بسلامه، je suis désolé على سبان، obligé obligé obligé. ناس مقهوره، ناس تستنى في الاخبار des bonnes nouvelles وكل شيء، وهو حاطط لك اعاده اعاده. فاش قاعدين تعملوا؟ فاش قاعدين تعملوا يا اولاد الحرام؟ فاش قاعدين تعملوا؟ تفوه عليكم وعلى جابكم من ال programme من 7 متاع الصباح. طلبنا منهم ألف حاجة، ما عملوا لنا حتى شيء. Soyez sérieux مع ال jeu de lumière، مع ال page نتاع ال bourse. ال programme نتاع الصباح عمره ما بدا 7 نتاع الصباح، يبدا ديما 7:15 و7:30. ترشق لك وجهها تكشخ، لا سامحني لا حد شيء، هي ولا هو بك ال physique والكرش والشحم والسخط على مخكم، والتاكسي ديما واقفة en panne. تفوه عليكم وعلى جابكم، مانيش مفلتكم يا ولاد حرام. وراكم وراكم بالسلامة يا ولاد الحرام، يا اللي ما تحشموش، يا اللي شوية وطنية ما تكسبوهاش، تفوه عليكم.